طريقه تانية سهله وبسيطه جدا للدايره السحريه. اول حاجه ده طرف الخيط، تمام، وانا بشتغل طبعا بلف الخيط على صبعي بالشكل ده. هاجي بقى الجزء الاولاني ده هعمله كده، هاجي على صبعي الكبير ده وهلف الخيط كده، تمام اهو، اهو، وهفكه كده مع صبعي بالشكل ده. بعد كده هدخل الابره في الخيط او في الحلقه، وهشد الخيط كده، تمام. وهشتغل بقى، لو انا هشتغل عمود هرتفع 3 سلاسل، وهشتغل جوه الدايره اي عدد من العواميد اللي انا عاوزاها بالشكل ده. وزي ما قلنا في الفيديو اللي فات ان احنا هنشتغل على الخيط ده، على الخيط ده، تمام اهو. خلصت شغل بالشكل ده جوه الدايره، هاجي على الطرف ده اهو، تمام، وهشده بالشكل ده اهو. وبكده قفلت على الحلقه بتاعتي او على الدايره السحريه بتاعتي. بعد كده هقفل الشغل زي ما قفلته برضو في الحلقه اللي فاتت.